سلام البنات، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم اخترت لكم وصفه وهي حساء العدس الاحمر، وصفه هايلة وتمتم توجد لك في وقفه. نبداو في الوصفة على بركة الله. هنا باش نحضروا الحساء تاع العدس تاعنا ولا la soupe تاع العدس الاحمر، عندي كمية من العدس كما راكم تشوفوا، عندي 4 حبات زروديه، حبه قرعه، حبه بطاطا، حبه طوماطيش. عندي هنايا نص حبه تاع البصل. انا البصل تاعي حبه كبيرة درت النصف تاعها، واللي عندها البصل moyen دير حبه بصل moyen. عندي كرافس وعندي الدجاج. هنايا عندي سكالوب تاع الدجاج، نستعمل سكالوب، واللي عندها جناحتين ولا الكركاسه ولا اللي عندك تاع الدجاج استعملي هاد la soupe. نبداو في طريقه التحضير. هنا في الطنجره درت مغرفه كبيرة تاع الزيت. انا هنا ما نكثرش الزيت parce que في la fin ندير لها زيت الزيتون ونميكسيها. دوك واش نديرو الخضرة تاعنا كامل هنايا في الطنجره. انا قطعت الطوماطيش كبيرة هاي ديك، اللي ما عندكش طوماطيش كبيرة ديري زوج حبات صغار هاي ديك. هنا نزيد الكرافز، هنا كما قلت لكم نزيدو الكرافز، وعندي الدجاج تاعي هاوليك هنايا. هنا عندي ملعقة صغيرة عكري، ملعقة صغيرة قزبر، ملعقة صغيرة ملح، ونصف ملعقة فلفل اسود، نديروهم في la soupe تاعنا. هنا عندي 3 فصوص ثوم، وهنا نمرقو. انا مرقت بالماء بارد، يعني هاد la soupe بارد في بارد. عندك هنا كي الطيب la soupe تاعنا في النص طياب تاع الخضرة نرمو العدس تاعنا الاحمر. دوك انا نخليها طيب ومن بعد نرجع لكم فيما بعد. هنا في النص طياب تاع la soupe تاعنا كما راكم تشوفوا نديرو العدس تاعنا بعد ما شللناه مليح بالماء. هاوليك هنا عندي مغرفه تاع الطوماطيش مصبره، حرحرتها بشوية ماء، يعني مغرفه كبيرة تاع العشاء، ونحرك. عندك نغطي عليها، يعني اللي تكون مزروبه ولا مقلقة ديرها في la cocotte تاعها. يعني انا مازال الحال على بها درت. دوك نخلو la soupe تاعنا تكمل طياب. هنا la soupe تاعي راهي طابت، نطفي عليها. دوك انا نروح نميكسي la soupe تاعي ونعاود نولي لكم. هنا بعد ما رحينا la soupe تاعنا نرجعوها للفرنو باش يروح لنا هذاك الهواء اللي دخلنا كي ميكسيناها. واش نروحو نديرو؟ اي بدات تغلي، نديرو حبه فلفله حارة هايديك ونطفيو عليها، ونزيدو لها زوج مغارف زيت الزيتون هايديك هايديك. يعني ديري زيت زيتون اختياري، يعني اللي ما تحبش زيت زيتون في la soupe ما ديرش. انا كملنا الوصفة تاع اليوم، دوك انا نوريها لكم جاهزة في صحن التقديم. هنا رانا زينا la soupe تاعنا بشوية عكري كما راكم تشوفوا. ان شاء الله تجربوا الوصفة هذه وتنجحوا فيها، وما تنساوش ديروا لي j'aime وتابونيو باش يلقاكم كل جديد. سلام.